السيسي اقول ربنا ينطفك يا باطل ينطفك يا جد باطل اللهم امين اللهم امين صح يا مصر تفتح يا مصر عايزين نفتح البدر علوم يا حاج عشان نستقر حاج عايزين نفتح البدر علوم بس دخلت انتخبي مين يا حاج انتخب البدر باطل انتخب من خلاف يا مصر حبيب قلبي حبيب قلبي